زين، ما في احد شكك مره؟ قال صوتك انه وعد. لا كثير. وانت بالنقاب بالنقاب، مره كنت في النقاب في محل، اكيد هذه تذكرني البنت اللي كانت اللي عرفتني تحديدا في دبي يعني، وانا في المحل والشنطه وما ادري ايش ونزلها. لا يا اخوي ما ادري، قاعد اتكلم كذا. قلت لي وعد؟ انا سويت نفسي ان الطيور تطير. مو انا. قالت والله ما حزعجك، انا عارفه انك متغطيه، بس وعد. قلت لها، قالت لي تدري مين قال لي انك انت رجلي؟ قلت لها زياده الهم. قلت ليش؟ قال يا اختي ازعجتينا، انا طول ما انا نايم جنبي مرتي تسمعك في السناب حفظت صوتك. فهو اللي عرفني مو هي، فتصير معي كثير بالنقابه.